الرسول عليه الصلاة والسلام. ومعرفة دين الإسلام، وهذه أيضا سيأتي فيها بيانا وبسطا وإيضاحا وتقريرا وذكرا للدلائل عند المصنف رحمه الله تعالى. قال الثانية أي من المسائل 4 العمل به أي بالعلم، وهذه ثمرة العلم ومقصود العلم. مقصود العلم العمل، مقصود العلم العمل، وإلا يكون العلم حجة على الإنسان. فمقصود العلم العمل، أن يعمل بما علم، لا أن يحفظ نصوصا ويعرف أحكاما، بل مقصود العلم العمل. ولهذا قال علي رضي الله عنه يهتف بالعلم العمل، فإن أجابه وإلا ارتحل. فالمسألة الثانية العمل به، العمل به أي بالعلم الذي تعلمه المسلم مستمدا له من كتاب الله وسنة نبيه صلوات الله وسلامه عليه. وبعض أهل العلم يضرب لهذا المقام، مقام العلم والعمل، بمثال، وهو أن العلم وهو وحي الله مثله مثل الماء ومثل المطر، والعمل مثله مثل النبات والشجر، مثل النبات والشجر. والنبات والأشجار مادتها التي تغذيها هي الماء، والعمل بدين الله تبارك وتعالى مادته التي تغذيه وحي الله جل وعلا. ولهذا كلما عظم حظ الإنسان من العلم مع النية الصادقة والقصد الحسن تصلح أعماله، لأن العلم النافع مع حسن القصد يثمر العمل الصالح، يثمر العمل الصالح. ولهذا يقول الله تعالى ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. أي كما أن الأرض تحيا بالماء فالقلوب والأفئدة تحيا بالعلوم النافعة المستمدة من كتاب الله وسنة نبيه صلوات الله وسلامه عليه. ولهذا جاءت النصوص المتضافرة والأدلة المتكاثرة في الحث على العلم والترغيب فيه. قال عليه الصلاة والسلام من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. قال من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وذلك لأن العلم يثمر العمل والعمل يثمر دخول الجنة، ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. قال الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الأولى والثانية، المسألتان الأولى والثانية تتعلق بالإنسان خاصته، أن يتعلم ويعمل فيصلح هو في نفسه بالهدى الذي هو العلم والعمل الذي هو دين الحق، كما قال الله عز وجل هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. فالهدى هو العلم ودين الحق هو العمل. فإذا صلح العبد بالهدى ودين الحق يجتهد
في أن يسعى في إصلاح الآخرين وتعدية هذا الخير الذي وصل إليه إلى غيره، فيكون هاديا ناصحا معلما بعد أن وفقه الله لأن اهتدى في نفسه وصلح في نفسه. فهذه المسألة الثالثة الدعوة إليه، الدعوة إليه أي إلى العلم والعمل. والله يقول ادع إلى سبيل ربك، ويقول ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، ويقول قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. فيعلم الإنسان الخير الذي تعلمه وعرفه وفهمه يعلمه الآخرين لينتشر دين الله عز وجل بين الناس. قال الدعوة إليه أي إلى دين الله جل وعلا. ولاحظ هنا ذكره للدعوة بعد العلم والعمل، بعد العلم والعمل. وهذا استفاد من أن الدعوة لا تكون إلا بذلك. أما من لا علم عنده كيف يدعو؟ وفاقد الشيء لا يعطيه. ومن لا يعمل كيف يدعو إلى شيء لا يعمله هو؟ بل ينبغي أن يصلح نفسه، أن يصلح نفسه ثم يعدي هذا الخير إلى الغير. قال الرابعة الصبر على الأذى فيه، الصبر على الأذى فيه أي الأذى في هذا الطريق، طريق الدعوة إلى الله تبارك وتعالى. ومن يدعو إلى الله جل وعلا قد لا يسلم، لم يسلم الأنبياء، ولم يسلم خاتم الأنبياء عليهم وعليه صلوات الله وسلامه، ولم يسلم الصحابة والعلماء والأئمة، لم يسلموا من الأذى. ولهذا يقال طريق الدعوة ليس مفروشا بالورود والزهور، بل يتعرض الإنسان من الأذى، لأن الداعي إلى الله سبحانه وتعالى لا يتعامل مع صنف واحد من الناس، بل يتعامل مع أصناف الناس. فهذا الخلوق وهذا البذيء وهذا السيء وهذا الغليظ وهذا إلى آخره، يتعامل مع أصناف الناس. ولهذا لا بد أن يتحلى بالصبر، لا بد أن يتحلى بالصبر أي على الأذى، وأيضا بالصبر على الدعوة. قد يدعو شخصا أو أشخاصا مرة أو مرتين أو أكثر أو أقل فلا يحصل فائدة أو لا يحصل استجابة، فيصبر ويمضي مستمرا في الدعوة وتكرار النصيحة وتوالي البيان، لعل الله سبحانه وتعالى يهدي المنصوح. والصبر خلق النبيين، كما قال الله جل وعلا فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل، ودأب الصالحين، وخلق عظيم يحتاج إليه المسلم في دينه كله، في صلاتك وصيامك وجميع عباداتك تحتاج إلى الصبر، وفي بعدك عن الحرام ومع ما نهى الله عنه تحتاج إلى الصبر، وفي المصائب والآلام تحتاج إلى الصبر. فالصبر خلق عظيم يحتاج إليه المسلم في أمور الدين كلها. والله يقول وبشر الصابرين. قال والصبر على الأذى فيه. قال والدليل قوله تعالى، انتبه لطريقة الشيخ في كتابه كله، كل ما يذكر مسألة يتبعها بقوله والدليل قوله تعالى أو والدليل قوله صلى الله عليه وسلم، لا ترى في الكتاب كله غير ذلك. أما كتب أهل الباطل فالطريقة مختلفة عن هذه تماما. إذا قال الدليل
أو إذا استدل تجد يذكر أمورا أخرى غير القرآن والحديث، يذكر أمورا أخرى غير القرآن والحديث، إما أن يحكي تجربة أو يحكي مناما أو يتحدث عن ذوقه هو أو ذوق أحد مشايخه أو إلى غير ذلك مما هو كثير في كتب أهل الباطل. والأمثلة والشواهد على ذلك كثيرة في كتب المضلين. قد قال عليه الصلاة والسلام إن أخوف ما أخاف على أمة الأئمة المضلين، كان يخاف على أمته عليه الصلاة والسلام منهم خوفا عظيما لشدة خطورتهم وضررهم على الناس ولعظم صدهم عن دين الله تبارك وتعالى. قال والدليل قوله تعالى، والدليل قوله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ثم نقل كلمة عظيمة عن الإمام الشافعي رحمه الله تعالى في بيان مكانة هذه السورة وعظيم شأنها. ونقف إلى هذا الحد، ويكون الكلام غدا بإذن الله تبارك وتعالى عن هذه السورة العظيمة وعن مضامينها الجليلة. ونسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن ينفعنا جميعا بما علمنا، وأن يمن علينا بالعلم النافع والعمل الصالح، وأن يهدينا إليه صراطا مستقيما، وأن يصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأن يصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأن يصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، وأن يجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر، وأن يغفر لنا ولوالدينا ولمشائخنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنه تبارك وتعالى غفور رحيم. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على عبد الله ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.